تعالي شوفي أنسة هيام، شوفي ريشاتها عبارة عن لوحة فنية متكاملة، ما مثل الدجاج الفقاس اللي عندكم بالمدينة وحادي اللون والطعم. I love chicken. بدي أسألك ليش هيك مبين شكلك أكبر من عمرك؟ معاني ما؟ Why؟ يعني لماذا؟ إيه مو شكلك طالب بكالوريا، مبين أكبر. أنا ما طالب بكالوريا، عم قدمها حرة. ها يعني لسه ما أخذتها؟ أخذتها شي 10 مرات، بس كل مرة جمع 196 197، دايما دايما تصيبني وعكة صحية قبل الامتحان بيومين، فما جمع علامات الطب البشري. حرام حرام سليم. وينك؟ بدي أطلب منك طلب. إيه؟ لا يا أنسة هيام، لك أنت ما بتطلبي، لك أنت بتأمري بتأمري بتأمري. تفضلي. أنا بصراحة ال granddad توفى هون بالضيعة، بس بدي أعرف وين قبره. شو يعني؟ يعني جدي، بدي أعرف وين قبر جدي. جدك؟ لك أنا بلاقي لك إياه، بلاقي لك إياه لو كان جوات الجبال والأبحار. ماشي، thank you so much. ماني عرفانة يعني شلون بدي رد لك هذا الجميل. لك ماما ما خلص ما تشكريني انت، تفضلي تفضلي. شكرا.